السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا ال vlog الجديد. في هذا النهار قررنا انا وصاحبي حميد نديرو شي حاجة خارجه عن المألوف. قال لي يلاه نمشيو نعومو في عين السخونات، واحد البلاصة زوينة ننصحكم تزوروها. صونينا على صاحبنا يوسف وسولناه واش يقدر يمشي معانا، ما ترددش والتحق بينا. ها كيفاش بدات مغامرتنا وغادي تشوفوا كل شيء معانا لحظة بلحظة، خليكم معانا. صحاب الرادار ديال الرادار فين دايرين؟ شي واو. هذا هذوك اللي اللور اللي خليناهم اللور. راه الطوموبيل راه oui الطوموبيل هاي واحد اخرين هذا. هادو هما مخبعين يمكن. اسمع حامد، مالك حامد؟ مالك؟ قالوا لي مع الشويه كده. مالك؟ وقع الموتور شي حاجة؟ انا عارف اخويا. حامد سبدو الموتور كما كتشوفوا. عاد نشوفوا حركت يمو، شو ريحه الشياط؟ صبا برد، يا خليه يبرد شوية، خليه يبرد اصعب شوية. ندخلوا الطليله بعد. هذا يوسف، هذه الموتيره اللي كنا راكبين عليها حنا. الشياط نوض. وياه نوض فيه العافية مسكين، مع تا هو عنده الموتور على قد الحال. شعل فمو العافية، الريحة ديال الشياط ناضت. تبارك الله الموتيره هادي مازال جديدة اللي عندي يوسف، عاد مخوده فهمتي. زعما ما ضربناش بزاف. هادي مهروده اللي عند الموتور، مهروده اللي عندي، انا نخليها ترتاح شوية، ترتاح شوية واحد الوقت تتحرك. وانا ها انا شو شعري كي داير مع ال casque، نتوما كتشوفوا ال casque كنت دايرو خربق لي شعري. ايوا خليكم معنا ما تمشيو فين، احنا قربنا نوصلوا فينا نعومو باش ديك الساعة نضربوا عويمه مزيانه ونرجعوا بحال احنا فين. هاد البومبا فيها شوايه وداكشي وكاف، وهادي مجزاره شوايه. هانتوما كما كتشوفوا حامد ها هو كولا مو كولا الموتور لقينا ما فيهش الزيت كاع، قطرات الزيت يعني الموتور واقيلا مشى. دابا ملي كيبغي يديماريه كيشم ريحه الشياط كتخرج منه، يعني واقيلا الموتور مشى تكولا. المصاب ما يكونش تكولا باش نكملو الطريق، يعني تا هو يلقى فاش يمشي. هذيك اللي ما جايش من ما جايش. ايه زميل ميل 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 شو فين كاينه واقع ما جايكش عليا. انت تلفتي عليه هذه. واش هو مشى لها مقصد وكيقول له صح تحلها. زيت هنا. لا غير واش غادي ندير له؟ دير له داك البطانيطه مول الاخر. اللي بيدي دير له الكانيطه مزيره. ندير له كانيط؟ لا انا اللي ركبته مؤخرا ما درت فيه والو. الموتور ناشف. ها ولا شو اللي طاح من هذاك الشيء اللي درت له انا؟ غادي يدير له طويسه داك الشيء اللي كنت انا. وياك يا خويا. عاد تيحسينك من الجديدة. سير صوب له اللعابه ديالك ولا اللوح. سيدي هو داير لك العرض. هذا نخدموا عليه رميله. والاخ يوسف صوبولو مع ما بغاش يديماري، راه تا دار deuxième، تا دار deuxième عاد ديمارا لي، دار deuxième هو دفع به عاد ديمار. صافي ان شاء الله هو كمل الطريق، كملوا الطريق ونمشيو مزيان. لا لا ما تزيدلوش، خليه هكا. هذاك السارد ديالو ياه. قول له الله يرحم الوالدين كذا. خصو يدير. عنده الماء، عنده. شريو شي قرعه الماء نشربوا ياه. غنتقد شو تنزيدو الماء نتقد. وراه هي قبل من الماء قال الدري دوز مع ندور مع الشوايه. انا راني درت شنو سميتو؟ شنو درتي؟ ال Maps عطاني شنو سميتو، عطاني الطريق مختصر. مور المهايه. ها هو الاخ ديالنا حامد وحنايا غنشدو الطريق جاب الله بيت ما صوب، حيت صوبنا الموتور، صوبوا الاخ يوسف. صافي هو حامد غاع. وهداك الشيء اللي قال لي الدري انا، قال لي ما طلع هذه قريبه. والله الا انا الدري سولته البارح قال لي هذه هي اللي قريبه طلع. في هاد اللحظة كان حميد كيحاول يصلح الموتور اللي وقع ليه مشكل بسيط. دخل يوسف على الخط قاد له المشكل، ما خداش منا وقت طويل، وقت قصير كان الموتور واجد باش نكملوا طريق. من بعد ما خرجنا من البومبا كنا مستعدين نواصلوا الرحلة ديالنا. سير سير يتقدى. يتقدى. قال لك الماء وداك الشيء اللي عند السائق وداك. مازال غندخلوا الماء، الحوانت كاينين تما. لا من هنايا وقيلا ندورو ماشي قنتهاشم. عامل شنو؟ نزلنا ليه راه ما غنلقاو الحوانت. ما كاين الماء تما. حاولوا ندورو. شحال باقيين؟ ما والو. هيا ولات عالم اخر يا هي كبابر. هكا خاوي. فين الدور علاش؟ هو على يدك ديال اليمين، ندور على يدينا ديال اليمين، نمشيو حتى لهيها وندور. الحاجة توصل. لا هي هكا على يدينا ديال اليمين، حيت هي مور المهاي. كما كتشوفوا حنا وصلنا خوت، هذه هي البلاصة. دابا ارا يدك للتغارس، خليكم معاه، خليكم معانا. غنغرس، نحاول نغرس هنا. نغرس مزيان. دابا كنت نغرس، تغرسوا الدراري. سيروا خوت، ها انتم سير غرس. سير بالصحة والراحة، سير صديقي. لا يا كيلوط، حيد كيلوط. صافي عاوم سامي ولا الله. ضروري. ما طونديش بزاف. كنجول انا ماشي. فين؟ شوية اي سخان. صافي هنايا صافي ما عندكش. واحد النهار كنت تفكرت، كنت في الناظور ونسيت ننتظر عندي وغرست وننتظر تلفوا شحال وحنا كنقلبوا عليهم ساعة عاد لقيتهم. هو حميد كما كتشوفوا انا غنغرس، كنحيد الحوايج. حميد شاد كي جاي قرب لك اللعنة، عرفتي بحال راك في مولاي يعقوب وصاحبي، وحق ربي الا بحال راك في مولاي يعقوب. الدراري هاد النظاظر فين نديروهم؟ حشيو في شكارتي. شكارتك؟ ارا نديرهم في هاد اللعيبة هنا. النظاظر باش ما يتهرسوليش. نديرهم في ال coffre ديال الموتور. صافي هما الشكاره. درت شكاره تما. يلا ها دير لنا خويا هادو بصح ما يتهرش هادشي. المهم خليكم معنا، الاجواء راها رائعة هنايا. عاسي بصح ما يتهرش هادشي. بسم الله. صافي غادي نحيدوها نحطوها غير هنا. الحوايج نحطوهم هنا. خليهم يسمعوا. هاد الشورت صالح للعوم انا. هو سالي يجيبك الشورت. هذا راه مزيان. راه يولي ينشف لك. وي هو السوارت. لا ها هو السوارت هنا. هي بلاصة مظلة. كتعمل بالكيلو. هو باش هنا. بهذاك زعما. oui. انا نسى شنو قالك الحمار ده؟ ما يجيش. سير غرس. انا ما كنعرفش نغرس، المهم نتصوت وصافي. شوف صور. ما غرقاش بزاف. ما غارقاش. سير. تاكد. والله ما غارقه. سير. انا ما غارقاش. توكل على الله. باش كنبغي نصوت اول مرة كنبقى مخلوع. لا ما سخا ما غارقاش اصاحبي. ما غارقاش. والما كي داير؟ مزيان. كنطعي من هنايا. اجي بحالك من لهنا. الماء مزيان. غادي. سير غنصورك. غنصور. كنغرس الاول ما غريس ما والو. لا سخيخنا في السرا. اخرج يا حميد بعدا وعاد نتصوت شي غريسه. اخرج. ها باش نغرس شي غريس. طلع باش نغرس شي غريس. ضرب على راسك الصح. اجي دغيا باش نغرس. باش نمشيو. غير رجلي ناضي يحرقون. شو شدها غير هكا باش ما تفزقهاش وشدني. ها انا واه نيول. لا ضرب على شي غير السحاب. على راسي هذا. صاحبي ما كطونديش ولا ما كطونديش. هنايا راك عارف ما غرقاش بزاف. ولكن انا كنطوندي واخا ما غارقاش. طلع. تعلمت نعوم ولدي في الناظور. هنا لا بغيتي تتعلم تعوم هي هادي. نحاول نطلع من هنا. لا ما يطلعش. وريت. من هنا والو. هي واحد طليعة هنا. شو بركي على الكاميرا من الفوق وحطها راه طفى. هذه هي الاجواء هنا. ها هو يوسف. هذيك عمي يوسف، هذيك عميمي. لما كتشوفوا الاجواء هي هذه. نحاول نحط الكاميرا هي في الارض هكا ونمشي نتصوت. صافي سير على راسك، سير فوق راسك، دير. سير نطوندي مزيان ما كنطونديش. سير انا ما كنطونديش. صحيح مزيان. كيف ما كتشوفوا هذه الاجواء. وإلا دخلتوا اليوتيوب كتبتوا عين السخونات غتخرج لكم، فيها منافع كثيرة من عند الله. يعني من عند الله كاين هاد العين هادي والطين ديالها، الطين قال لك يصلح للوجه وللذات، فيها الطين بحالو بحال الغاسول اللي كان كيديروه جدودنا شحال هادي، فيها بحال الغاسول. وهذه هي الاجواء. الدراري غنمشيو بالمواتري يشوفوا بلاصة ليه باش نبدلوا الواجهة. طين كيرطب. اود هنا راسو كامل صاحبي بالطين. حميد شو كيرجع، شوف شوفوا كي داير بالطين. ها انتم كله طين، وجهه راسو كامل، لقى الناس كيدهنوا ليه. هذا نمشيو ليه نشوف. كيف ما كتشوفوا اجواء العومه، هادو هما الاجواء والعومه هي هادي. انا مزبط كاع الشامش هنايا والعويمه يا سلام. دابا غنضطروا نشوفوا ملي كيدوزو الناس. ها هي الطريقة، حاولوا ندوزو منها. هادشي اللي كاين، خليوكم معنا. كما كتشوفوا هو الاخ حميد دهن راسو كامل ووجهو بحال لي زنديه، ويوسف دهن راسو كيدهنو بهاد الطين هذا. قال لك الطين مزيان. ها الولاد داعي. الطين هذاك مزيان للبشره. هما دهنوا راسهم كامل. انا عاد حتى انا عاد نولي بحال لي زنديه، حتى انا عاد نولي بحال لي زنديه. ما نسيب حسيت براسي كريم. انا مازال ما دهنتش راسي، عاد ندهن راسي كما كتشوفوا. غندخل غندهن راسي مزيان وعاد نعاون نحيد عليا داكشي. الله يخليكم معاه. سير اخويا غنديرو فوق الصبانه، فوق. واه سير. فوق لك السما. سير حامد، سير حامد. والله. يلا اش. هيا خليها عندك عمي. سير. شوف بابا انا السير. اجواء جد رائعه. انتم كما كتشوفوا الدراري. نعطيك وحده مزيانه. مرحبا. ساه الله سمعوا، هو قال كيعطيني شي حاجة مزيانه. حامد يا سير يا حامد، يا كتقول انت القتال. لا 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 ماشي هكا كنرسي. يلا يا حامد. خليني نمشي. انا يلا سير. هذا ما عندوش شي حاجة طويلة. لا كانت كورده تقطعات للدراري كانوا كيطلعوا منها. حيد اول شيء، حيد حيد. حامد ما بقيتيش كتبان معاهم بيني وبينك. ها؟ ها شوف الدراري الحجر هنا، حاولوا ما تنقزوش هنا. هيا مروري. يلا سير. حامد ضفدع عاد الماء. صبر صبر داك الشيء صبر. هذاك الشوك اللي تما. لا هاد الشيء. شي طوليو تشاكي دابا. ها؟ سير اللي بغيتي. المهم شوف انا في التالي هذا الفيديو هذا انا طلقوا دابا 3 دقائق ياك. ديك الساعة نصيفطوا لشي واحد لا بغيت. عطوني الواتساب نتاعكم نصيفطوا لشي واحد. انا خلاص انا نمونطي مع ال vlog اللي نحط ماشي مشكل. سير الجملة هرد مالك يا ولدي. تما كتمشي للحجر. كتمشي للحجر. حاول اجي مني وسيرني. حاول تبقى تتجنب. تربع لي سير. ها حميد هادي انا كنطيح. ها بغيت نضرب في القصب غتنقز صديقي. سير سير سير. تما قاصحة اخويا. تما مع كاين البياع ريا. السلام عليكم. وعليكم السلام. كما كتشوفوا الدراري مبردين طابين على الله. اتلاح. واه كما كتشوفوا هنا مزيانه القضية. هنا البيار فين من تحت الدري كاينين البيار، 3 البيار هنا. عاي هنا البيار. واه واخا البيار. سير اخو. زيد اخويا. واحد جوج ثلاثة. يا باش ما تفرعش انت وصافي، احنا عليك. هي اللي كاينه حجره هي. هاد الجهة. الا ما التحيتيها فينا ما كاينش. سير. هذيك الصغيرة الاخرى. اين هي؟ كاينه واحد الوحدين الصغار يعني. يعني هنايا راه شوية صافي. عندك راه كاين بنادم ليه. حيد اخويا. حيد. حامد. سير. الا كنت تنقز من هنا حاول طوند باش ما تفرعش بصافي. اقطع انت القصب ديالك. مالك كتبقى يلا سبقوا سبقوا. وريك يدي. انا نوريك يدي. مشى القصب مشى كلشي. حيد بالك. انا هوب هوب. ماشي هذاك هو القصب النص. ولا تما عاوتاني يلاه تجي بحال نقز منين نقز هو باش ما تفرعش راسك. فهمتي؟ ويا نقية ما فهمتينيش. هنا القصب يفرعك في كرشك. لا غتمشي زالق راه الورقة. ياك سير اخو. سيري سيري. ها حميد يولي يطيح. القيزه من هنا خير غار كتتهود من هاد الجي ولكن البيار اخي عاوتاني. كيعرف بنادم كيعرف يعمر. هي كاينه كاينه المثل. كاينه مزيانه غير ما تغرقش في الهبطه. ولا راه كاين البيار غرق لا تغرق. اما تما مزيان، هذه مزيانه في العوم، هاي هي البيار. ماشي مشكل. سهل. الله يحفظك. صيفط لنا داك الشيء اخويا. واه غنصيفطو لك. لا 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 البير تما. ياك. البير. عندك هذا راه البير. البير اخويا هذا دابا فوق منه. الله اكبر. bye bye. واطلع راه ما بغينا صداع. بسلامه. ما كاينش شي حد. حيت البير. وشنو كاين تما؟ لا لا ما تهودش بالي الله يستر توحل فيه ولا. لا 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 هو ما تخافش. يلا سي علي. يلا بالي. شوف متابعين انا وياك. انت في جهة وانا في جهة. oui صافي نمره وحده نصيفط لهم هاد الفيديو. نمره قايدة تما. انا قايدة في تليفوني ملي نكون غادي. صافي. يلا نمشيو. لا واش اجي لهنا اصاحبي. صح. نشوفوا الدراري هاد الصوت وقع. هاد الصوت لديك الجهة هو جهة البيت. المهم كما كتشوفوا حنا عمنا هذه السقاية عندهم ها فينا، ها هي فين واقف حامد. ودابا حنا غادي نمشيو بحالنا نشدو الطريق. عملنا دوزنا نهير زوين، دابا نشدو الطريق بحالنا. اللهم يسر. سهل. كما كتشوفوا بلاصة زوينة، كاين الناس هما كاينين هنا كيعوموا. اجواء الطبيعة، مناظر الله. كيقول لك الجفاف كاين، الماء ما كاينش. قولوا الماء شحال اخي يوسف؟ تبارك الله الماء موجود هنا. شي حاجة حجره. شي حجره. جينا من هنا. سير سير هذا راه علاش ما مشينا هو هذا. وعلاش ما مشينا؟ قال لك علاش ما مشينا. كان علينا نخرجوا من التحت، من ال chantier تحتاني ولا؟ والله منين جينا من ياك من هنا، انا ما عاقلش. سحب لي ال chantier الاخر. جينا لقينا عباد الله جالسين هنا، قالك سيرين. لا لا عقلتي باش قلت نطلعوا بالك. هاي الطوموبيل اصلا جاي. ترى فطال تيجر 06. الكاميرا قربت 22 دقيقة والأجواء. خليكم معنا على ما نوصلو نصورو لكم شي قطعة تما في الحوار. سالينا العومان ودوزنا نهار زوين ديال بصح في عين السخونات. الجو كان غزال والماء منعش، استمتعنا مزيان. دابا حنا راجعين في حالنا، حنا فرحانين بهاد المغامرة اللي بدات بسيطة ولكن كانت ممتعة بزاف. الطريق راجعين بقات الهضرة والضحك على شي مواقف طريفه اللي وقعوا لنا خلال النهار. كان احساس ديال الفرحة صراحة حيت دوزنا وقت مع الصحاب، ومن بعد جايين بدينا نخططوا لشي خرجه جديدة ان شاء الله. mais مازال ما قررناش فين، خليكم معنا مازال جاي فيديوهات اخرين ان شاء الله. نتمنى يعجبكم هذا ال vlog. المهم احنا في حي محمدي كما كتشوفوا، احنا في حي محمدي على الجامع الكوثر. كما كتشوفوا هانتوما جامع الكوثر. صافي هذه هي الخرجه ديالنا، خليكم معنا. طلعنا على حي السلام كما كتشوفوا، احنا في عين هارون. صار الكلاكسون ما عندوش حامل، الموتور عنده مدباني كيمشي بليلة. هي الله ايه بالفاتحة غادي، والله ما خطا بالفاتحة غادي تموت. هادي عين هارون كما كتشوفوا، ها هو الجامع. عفوا هناك سير. ها هو الجامع. احنا جيت سيمة الشعب اونفاص المدرسة عين هارون. ها هي مدرسة عين هارون كما كتشوفوا، إعدادية. ها هي السلطات 45. صافي هذه هي السليطة، السلطات 45. كي دايرة مسكينة بحال السلوك. هذه 45 كما كتشوفوا هي راه بيضاء، هذه هي حومتنا. حومتنا هي هذه، راه الدائرة 45 منفصلين. طلعنا لدارنا عاد طلعنا. ها هي الدائرة، الدائرة كما كتشوفوا هي. بغيت ندوز عند خلي من هنا. ما يكونش فلاحة. ايوه ما يكونش فلاحة. لا سهلة. الناس. هذه هي.